السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي الكريم، أختي الكريمة، مرحبا بكم في فيديو جديد. في فيديو اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الطريقة ديال تحويل مرافع التزيين من هذا الشكل إلى هذا الشكل بطريقة جد سهلة وبسيطة وبإمكان الجميع. وللإضافة فقط الثمن ديال هذا النوع ديال المرافع ديال التزيين بدون إضاءة كيكون الثمن ديالها رخيص جدا، وبالإضاءة كيكون الثمن ديالها باهظ. والطريقة ديال إضافة الإضاءة جد سهلة وبسيطة وبإمكان الجميع. قبل ما نبداو هذا الفيديو هذا، الا كان اول مره كتشوف الفيديو ديالنا ما تنساش تشترك في القناه وخلينا واحد لايك ودير تعليق محفز اللي كيشجعنا لصناعه هذا النوع من المحتوى. وباش نصايبوا هذا النوع ديال المرافع او الديكور غادي نحتاجوا هذه المرافع هادو ديال التزيين بهذا الشكل هذا، ومصابيح الليد هذه او هذا النوع هذا من مصابيح الليد. وهذا النوع ديال مصابيح الليد هادو متوفرين عند محلات بيع قطع غيار الالكترونيه. اول حاجه كنقوموا بتثبيت مصابيح الليد. غنكتفيو بمصباحين فقط وكنقوموا بالقطع ديال الاسلاك بهذه الطريقه هذه. وهذا النوع ديال المصابيح الليد كيكون كيتوفر على هذا الشريط اللاصق. الطريقه ديال توصيل الكهرباء ديالهم جد سهله. الكابل اللي كيكون فيه خط احمر هو الزائد، اما بالنسبه للكابل اللي كيكون ابيض بالكامل كيكون هو السالب او الناقص. وهذا النوع د المصابيح هادو كيكونوا كيشتغلوا بالتيار المستمر بالقيمه ديال 12 فولت، اما الاستهلاك ديالهم فهو جد ضعيف، كل مصباح كيستهلك 1 واط. اما التوصيل ديالهم غادي نستعنوا بهذا النوع د هذا الكابل هذا. انا استعملت هذا النوع هذا الكابل هذا فقط. انت خصك تذكر مزيان اللون اللي استعملتيه في الموجب واللون اللي استعملتيه في السالب. الموجب غادي نربطو باللون البرتقالي، والسالب غادي نوصلو باللون الابيض. وباش نشغلوهم غادي نوصلوهم بهذا النوع ديال علبة التغذية، او لما كانت كتوفر نقدروا نستعملوا هذا النوع ديال الشاحن اللي كتكون فيه 12 فولت في التيار المستمر. وللحماية فقط من الأحسن نضيفوا لهم هذا النوع ديال الغراء هذا. من بعد ما كيسخن مسدس الغراء كنقوموا بوضع الغراء على الأسلاك بشكل متباعد. ومن بعد كنقوموا بالتوصيل ديالهم مع علبة التغذية. كنوصلوا الأحمر بالزائد أو الموجب، وكنوصلوا الأبيض بالناقص أو السالب. كنقوموا بالتشغيل ديالهم. كيجيونا بهذا الشكل هذا. اما بالنسبه للطريقه الثانيه كنستعملوا هذا النوع ديال هاد المصابيح هادو.
والطريقه ديال العزل ديالهم او التقطيع ديالهم كتكون بالمقص، وكنقطعوهم من العلامه د المقص. هنا فقط غادي نحتاجو قطعتين من مصابيح الليد. باش نقوموا بالتوصيل ديال هذا النوع د هاد المصابيح هادو غادي نحتاجو الكاويات اللحام. وايضا غادي نستعملوا نفس الكابل اللي استعملنا من قبل الخاص بتوصيل الانترنت. وللتوضيح فقط، فهاد النوع د المصابيح كيكون مكتوب عليهم الزائد في الموجب والناقص في السالب. وحتى هاد النوع د المصابيح كيتوفروا على شريط اللصاق. كنحاولوا نوضعوا السالب مقابل السالب والموجب مقابل الموجب. كنوضعوا القليل من مادة اللحام في الموجب والسالب بطريقة جد سهلة. الأخضر غادي نستعملو في الموجب والأبيض في السالب. والآن غادي نقوم بتلحيم سلك التغذية. أنا سبق لي وقمت بهذا الثقب هذا من أجل إخفاء كابل التغذية. غنقوم بتمرير هذا الكابل هذا بالداخل ديالو بهذه الطريقة. كما كتشوفوا الطريقة جد سهلة. ودابا غادي نشوفوا هذا النوع د هذه الإضاءة. كما كتشوفوا معنا هذا هو الديكور اللي عطا من بعد ما شعلناه. ودابا غادي نمشيو نشوفوا النتيجه النهائيه وهما مركبين في الحائط. واذا كنتو باغيين تعرفوا الطريقه ديال التركيب ديالهم في الحائط كتبوها لي في التعاليق وغادي نديروا فيديو عليها ان شاء الله. وهذه هي النتيجه النهائيه. الى عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناه ودير لنا واحد لايك وتخلي لنا واحد التعليق اللي كيشجعنا للاستمراريه.